شكرا للزميل محمد، شكرا للزميل عبد العزيز النصر، شكرا لضيوفك الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. نبدأ بسم الله وندعو ونتضامن مع أهلنا في فلسطين، فاللهم اجعل لأهلنا في فلسطين النصر والعزة والغلبة والقوة والهيبة. اللهم إنا نستودعك فلسطين وأهلها، أرضها وسمائها، رجالها ونسائها وأطفالها، فاحفظ فلسطين وأهلنا فيها من كل شر وسوء يا من لا تضيع عنده الودائع. اللهم من أراد بأهلنا وأرضنا السوء فاجعل دائرة السوء تدور عليه يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.